السلام عليكم احبابنا، معكم انستينا. اليوم نهضروا على les taxieurs algériens. الحاجة الاولى اللي معروفين بها c'est que يهضروا بزاف. وعليكم السلام، وين حبيبي؟ القبة الله يسرك. اوه القبه، فكرتني زمان يا خويا، كنت لاعب كبير في رائد القبة يا خويا. تعرف كي ندخل ستاد كامل يصفق يا خويا، واحد les buts اللي كنت نماركي القبة انا تعرف نعرفها كوينه بكوينه. تفكرت زمان التورا يا خويا، parce que على بالك انا كنت فدائي وفي نفس الوقت كنت قائد كتيبة يا خويا. وعلى الخطرة قلع مورانا الاستعمار، تعرف هربنا هكذايا وتخبيت في واحد الخزانة، ومن بعد هما كي جاو يا خويا فتحوها، سبحان الله بقدره ربي. هذه نحكيها لك خو، انا وليت سروال جين يا سبحان الله، وصاحبي ولا قمجه يا خويا. من بعد دقيقة الاخرى يا خويا طاحت لي رصاصة، تم فاقولنا يا خويا وداونا عذبونا يا خويا. انا parce que باك قريت informatique ومن بعد زدت médecine. وانت واش تخدم يا خو؟ نخدم pompier يا خو. فكرتني واحد الخطرة يا خو، تعرف تحرقت الدار تاع واحد السيد، بدا الدخان يخرج منها يا خو، ودخلت انا قلعت هكذا تحت النار، قاعد نيفيتي في النار بيديا. بعد تحت الطابله لقيت واحد ال bébé صغير نساوه، رفتو هكذا خرجت هكذا، الغمة حكمتني، خرجتو من الطاقة والغاشي كاع بداو يصفقوا لي يا خو، لا سلكتو هذاك النهار سبحان الله يا خو. نديماريو ان شاء الله. bien sûr حبيبي نديماريو، بسم الله. même تكون الكورسه صغيرة قيس ما توصل وين راك حاب تروح تولي تعرف taxieur très bien. انا لحقنا القبة حبيبي يا. شوف خو، سلم لي بزاف على مسعود خو. يبلا خويا تاني امانه في رقبتك، سلم لي على يماك بزاف يا خويا، ولاد عمومك عمر طارق تاني بلغ لهم سلام، وجارك حمود ولا كش ما خصو راني لهنا حبيبي. ان شاء الله خو، روح مهني. اتهلا les hommes. اتهلا. هي خويا بسلامه. كاين la catégorie تاع les taxieurs اللي يضربوا للراس. انا لحقنا حبيبي يا خويا. شحال حقك؟ اسمح لي برك calculatrice. bon عندك 200,000 قيس طريق يا خويا. او 2 دقائق من عرفتني يا. اصبر مازال ما كملتلكش. عندك 200,000 قيس l'essence، عندك 50,000 قيس circulation، 40,000 قيس ما شعلت لك ال poste. ال poste واش دخلني في ال poste انا؟ كيف هذا يا خويا؟ وشنو كما كان نلعب الماتش ما سمعوش المقابلة ولا كيف؟ واش دخلني في الماتش انا؟ خلينا عندك 200,000 ثاني قسم الدار مع السيد، و50000 قسم سبني يا خويا. بزاف يا خويا، هنا والله بزاف. هام ليك ماركاونا هذا واش كنت حاب يا خويا؟ تخلص عليها واقيلا هذه. normalement تخلص عليها بصح راك مسامح معليش. عندك 440,000 راك مساعد يا خويا. هي الخدمة تاع taxieur يوصلك من نقطة A لنقطة B اللي راك حاب تروح لها نتايا، بصح حنا عندنا في l'Algérie. السلام عليكم خويا، واش راك لاباس بيا؟ صحيت خويا. السخانه راهي برا تكذب يا خويا حبيبي. باب زوار الله يسرك، روح روح. ماشي طريقي على باك، ماشي راح لتما حبيبي. ماشي طريقك حبيبنا، هذه طاكسي تسمى تديني وين نحب، لو كان حبيت انا نروح في الكار بالك. يا راه قلع قلع. لا باك شنو نقول لك يا سي محمد، circulation تما بزاف، اذا حبيت تروح للرغايه ولا نديك يا خويا. يا حبيبي عندي شغل في باب الزوار، يعني لو كان في الرغايه انا نقول لك باب الزوار. يا خويا واش راك حاب نقول لك؟ حاب نعطيك من الاخر، ماهيش نفحت لي نديك، اهبط dégage صح. ماهيش نفحت لك؟ ماهيش نفحت. ماهيش نفحت لك؟ حبك لو كان راك في الانجليز انت واش يديروا لك؟ واش؟ يدوك للحبس، يدوك للحبس. بصح انا ماهيش في الانجليز، راني في الجزائر يا خويا. في الجزائر راه. ما دير واش تحب انت. dégage صاحبي. حاوزني انت. نقول لك حاجة، كي راك في الجزائر دير واش تحب. ندير واش نحب. كيكم ربي وكيكم ربي. vive l'Algérie، ça va هكذايا. Vive l'Algérie، vive l'Algérie populaire démocrate culturelle scientifique. Donc taxieur algérien تلقى différence كبيرة بينه وبين les taxieurs تاع العالم كامل. صح ليلو. Bienvenue, bienvenue en Algérie. مرحبا بك. Vas-y, tu prends la valise. وين. Je travaille chez toi, moi je prends la valise. Toi tu prends la valise. Comment ça, c'est moi qui me... C'est ta valise, c'est parfait. Mais c'est n'importe quoi ça. Excusez-moi, mais c'est n'importe quoi. اطلع اطلع اطلع. من هيك هيا اطلع. Pourquoi t'as monté derrière? اروح اروح هيا l'avant هيا. Pourquoi? اروح l'avant هيا. Ah bon? Ça dépend. Ah bah c'est comme ça chez vous, hein? Ah c'est comme ça. Si tu montes derrière, ils vont dire que je suis ton chauffeur. C'est pas bien, c'est pas bien. Justement mon frère, t'es mon chauffeur, non? Moi je suis ton chauffeur. Ah bah oui, bien sûr. معليش يا ربي. Après 30 سنة خدمة خلصت على التهامي شوفور يا خويا. En fait, désolé, il y a la plaque interdite de parler au conducteur, donc. هذيك ممنوع التحدث. Normal normal, c'est pas grave. هذه مدايرينها شغل شباحة. باش نقول لك décoration. Je savais pas moi ça. Et attends, tu fais quoi là? Pourquoi tu te gares? C'est pour les gens. يا حبيبي، يا خو واش تحب؟ Mais chez nous, un taxi, c'est pour une seule personne. C'est pas la même chose. Ici en Algérie, nous sommes un peuple كش نقولوا متواضعين en français؟ كش نقولوا متواضعين؟ Expérimenté. Expérimenté, nous sommes expérimentés هنا يا خويا. هي على كل حال même les taxieurs مساكن يحليلهم parce que تاوعنا صح يهبلوا. السلام عليكم خويا، واش سلام، صحيت خويا. راك خدام حبيبي؟ راني خدام، راني خدام. اه. الله يعاونك يما لا يا اخو، يعطيك الصحة. عندك 3000 حبيبي. صحيت حبيبي، اصبر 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 اصبر، كاين 2500 يا اخو، زيد لي 500 برك، انا متمسخر. الصرف كاين 200، تحب الصرف صرف خويا. با با با، ها. خويا ياك ما تدخلوش على دراري صغار. ماشي مشكل يا اخو، تفضل يا اخو. هيا bien مالا تلحقهم معاك الوهران او كاين خالهم ويستنى فيهم تما. تكل عليك ها. حطني غير حنا ماذا بك. ماشي مشكل حبيبي، الله يسهل يا اخو. ربي وكيلك يا حبيبي، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وين تروح يا اخو؟ ديني ديني، وين راك حاب انت؟ هيا ديني وخلاص، روح démarrer. سبحانك، حاب منك حاب تهبلني، وين راك رايح؟ حاب نهبلك، انا راني فارغ شغل، ركبت مع taxieur ديني وين حبيت انت، شغل ديني وخلاص. اهبط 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 اهبط، حبيت تهبلني حبيت تهبلني. Bien sûr شدرت كامل City Geste قصروا plaisir، نسلموا بزاف على كامل les taxieurs تاعنا، الله يعاونكم. كان معكم انستينا، ال rendez-vous تاعنا ان شاء الله في بودكاست واحد اخر. انا ما بقى نقول لكم كي العادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا من عاش. بلا خويا، وانت يا شوف امانه في رقبتك، سلم لي على يماك بزاف بزاف، ما تكسرش راسك. يمي متواضعين، كش نقولوا متواضعين يا خو؟ Expérimenté. On est expérimenté يا خويا، ماشي مشكل.